هل أنت مع هذا الرأي؟ يقال أن في الدول المتقدمة مثل السويد وغيرها من الدول الإسكندنافية لا تشاهد في أسواقها إلا خبز الشعير أو خبز الشوفان، والسويد هي الدولة المسؤولة عن الغذاء العالمي، كما هي بريطانيا مسؤولة عن الطيران العالمي. يحتوي خبز الشعير على مادة اللايسين التي تشد العظم وتطوله وتقويه، وهي موجودة بالشعير بأعلى نسبة، فلا أثر لعنصر اللايسين في الخبز الأبيض حتى في كل ما يطبخ من الدقيق أي الطحين الأبيض. ولهذا السبب صغرت بنية الجسم في بلادنا لدى الأجيال الحديثة وخاصة البنات، إذ ظهرت عليهم حالة التقزم والانكماش لأنهم غفلوا عن فائدة الشعير والشوفان لدى أجدادنا. وللعلم فأن قوة الحصان تعود بالدرجة الأولى لأكله الشعير، ولو كان علفه غير الشعير لما كان بهذه القوة والتحمل. وما يلفت الانتباه إلا أن الأجسام لدى الأمريكان والألمان وبعض الدول الأوروبية طول مواطنيهم، وهذا ناتج عن كثرة شربهم المشروبات المصنوعة من الشعير. تبدو أمهاتنا وأخواتنا وبناتنا كأنهن طالبات في المرحلة المتوسطة، بينما يبدو على شبابنا ضيق الكتف وقصر القامة وضعف المناعة بسبب اعتيادهم على تناول الخبز والحلويات المصنوعة من الطحين الأبيض في وجبات غذائهم اليومي، تاركين القمح والشعير والشوفان الغنية بالألياف، وينكبون على شراء الطحين الأبيض المحرم في أوروبا.